الخير عليكم، سمحوا لي راني بالسعله. بالكم دوك وقت البرد، هذاك جيت لكم بوصفه، جيت لكم من غوسيت تاع السيرو تاع السعله بالمواد الطبيعيه. حين نخدموها بالقارص، القرنفل والسكر والماء. هلا كيفاش نديرو؟ عبالكم بلي القارص فيه فوائد كبيره. نحكموا حبه القارص ونرشقوها بالقرنفل، نشقوها كامل صاير داير، نلصقوا لها كامل قرنفل، حبات قرنفل، حتى يقولك حتى 50 ولا اكثر من 50 حبات تاع القرنفل. تقعدي ترشقي وتعمريها بيان بالقرنفل بهذه الطريقه. تخليهم هكا. شتي القرنفل يعيطولهم دي كلو، دوك هما مسامر، ما عباره عن مسامر. تحك من القرنفل تقعدي ترشقي، بيان سور تدي حبات اللي يكونوا حبات كاملين، حبات قرنفل كاملين. الوغ نكملها، نعاودو نتلاقاو. هنا عاود وليت لكم راني رشقتها، درت اكثر من 50 مسمار تاع القرنفل، حقت حتى قريب 60، هي ابارتير دو 50 للفوق. داكوغ. انا دوكا تحطوها في كاسرونه كبيره ولا طنجره ولا في كوكوط صغيره، بيتيت كوكوط. نزيدو فوقها ريتله تاع الماء، نضربو فوقها ريتله تاع الماء. هي ريتله تاع الماء، وتزيدي كاس تاع سكر، كاس تاع سكر. فوالا. بعد نحطوها فوق النار ونخلوها تغلي بيره بزاف. دونك ما عاملش في ريتله تاع الماء. دوك نحاول نشوف لها بالك كاش حاجه اللي شويه صغيره وغامقه. لا راه يغلي، الماء بدا ينقص، ندوروها من الجهه الاخرى. بدات تطرى، تطلق فيها داك الجو تاعها تاع الزاست مع القرنفل، وراه واحد الريحه شابه في الدار مليحه تنفسيها. القرنفل مليح والقارص مليح، زوج ملاح. اللي كمان بالون يتعفن هنايا نورمالمون. نطفوها هكا سي بون. هاي وجدت السيرو تاعنا، نوراهم. شوفوا الحبه كي ولات، تولي كومين بالون خاوي من داخل، فارغ يفرغ لو جو تاعو كاع يروحلو. الوغ صفو في بلاره نقيه مغسوله، نغسلوها مليح بماء سخون، الماء مغلي باش نعقموها، نشفوها ونفرغوا فيه هذاك السيرو اللي وجدناه. هي من الاحسن كي ديري لو سيرو ما ديريش اون غروند كونتيتي، ديري قد حبه، كي يخلص لك زيدي، باسكو حنا ما عندناش ان كونسيرفاتور ماشي كيما لي فارماسيان كي يخدموا دواء ولا باش البرودوي يشد شحال من شهر ولا شحال من عام، باسكو فيه ان برودوي سبيسيال باش يحتفظ بالسيرو باش ما يخسرش. لا حنا ما عندناش، دوك حنا نديرو كميات صغار قد ما كل ما تسحقي تزيدي طيبي، يبقى لك توجور فري، متخليش حتى يبطى شحال داك السيرو، غادي يولي حاجه وحده اخرى. فوالا نصفوه لداخل. هي تفرغيه كامل هكا غير بشويه.
غير بشويه. شوفوا الكميه اللي ولات عندنا دوكا. حنا بدينا افيك 1 لتر دو و ان فيغ دو سكر بيان سور. دونك راهي السكر مع الماء اكثر من الريتله. مع التالي تولينا كميه صغيره، ولينا نورمال تولينا الثلث تاعها، ثلث اللي هي 350 مع السكر اي تو. دونك فوالا خلوها تزيد تقطر شويه. تقطر مليح. حبة القارص تقطر. هاي راهي. شوف كيف ولات دايره، شفتوها؟ ولات كوم ان بالون ديغونفلي. بالون كي تفشيه. فوالا تحصلنا على السيرو. هاي هاد السيرو اللي تحصلتي عليه تشربي منه غير في الصباح. الاطفال الكبار كامل شربوا الصباح قبل ما يخرجوا يروحوا يقراو ولا يكونوا في الدار ولا ثاني كديري ان تي مع العشيه. واحد كديري ان تي بيان شو، تزيدي فيه مغرفه تاع سيرو، مغرفه تاع سيرو. دونك ça donne de l'énergie en même temps, ça donne de l'énergie. و c'est un antiseptique ثاني، قرنفل مليح، قرنفل c'est un antiseptique. هي دوك راه سخون، راه جاري بصح كي قد ما يبرد قد ما يزيد يتقل، devient plus lourd، يولي فيسكو، يولي ثقيل على هذا الشيء. هي بصحتكم. وحتى الحصه القادمه ان شاء الله نديرو وصفه واحده اخرى تاع والدينا اللي تعلمناها من عند والدينا بكري. كانوا يداويو غير لي موين دو بور. دونك الطبيب نخلوه pour les cas vraiment grave، ماشي غير كلمه هذا سي نورمال. كحه تاع المشتى، سي لا غريب، سي باساج. الى اللقاء.